أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أمير المؤمنين. السلام على يعسوب الإيمان. السلام عليك يا ولي الله. أنت أول المظلوم يا أمير المؤمنين. السلام عليك يا أبا صالح المهدي. السلام عليك يا سفينة النجاة. السلام عليك يا حجة الله في أرضي. شب قدرين، شب مغفرتي، شب رحمتي. غنيرا خدای مهمانی لیود، خدا از دعوت زکیوز، خدایا یرا لشکر بگید. لعاشقان اهل بید دعا باید بدسنین. غنیر چسبن رنچن خجایا امام الزمان حقن دعا بوز. رانسوس اموات کنی میگن دعا بوز. مریض یود مریض یود حجاد یود يا إمام الزمان. لرچسب درنشن خجا يا صاحب العصر والزمان. يا إمام الزمان هي رفيا بود جاقنيانو هي رنگا ملسج کشوزی. هي ريا پوچو امیر المؤمنین مصیبت یانو چمتنگن یدل خجایا. يا صاحب الزمان هي ري نظر عنایت كان شيعان كونك جو يا مولا. يا إمام الزمان نچز گناه بزي هي ري مبارك اسمي بدوش زل خجايا. يا إمام الزمان شب قدر ليرنگار جو سيدنا يا كربلاء ليدنا نجب سكيدنا كاظم ليدنا. هي دعا كنيان وچا گناهگار الشيعيان كني اتشغل خجايا.
ngachangame namay amal kun gunayanu gaziyo खुदाया पाक परवरदिगार ngachanga mas guna kun khur kun khure dire shab qadir la yer dargal apna gyozid mazlum ala أمير المؤمنين مصيبة كنت توسل كريد يا الله هدجا كنت ننا غنير أمير المؤمنين كريمي قد أم كلثوم إنها إفتال أسكتين لشيان كون دي أيام كنت ندنا حسن حسين زينب أم كلثوم يتيم شايد بجنبتهن يا الله أمير المؤمنين في أبوه كرمي قدوم كلثوم نغا يفتح لسكود القلب زينب كبرى في أبو الأرض بسو دريم باب حالات بتغيير سوس دقزر بيدبو أمير المؤمنين في أبوس إفتار باس مسلي كسوس مناجات يانو مشغول سويو أمير المؤمنين في أبو بحر ليوسر نمي طرف لا نقابل يا الله زينب كبرى في أبوس كسل مولد إنا يا بوايا يرندري مسجد ومسكون زينب كبرى في أبو أمير المؤمنين لا زبايس رواية عن النقل بعد شندوق أمير المؤمنين في أبو نغيان يدبي بيبون سوسكتي أمير المؤمنين في أب مبارك اسكراس كل كلي كنت زباني كأرز يا مولاي يا رادر المسجد أنو مسكون يا الله أمير المؤمنين في أبو أذان تمن مسجد يا نسكون روزگار زمان للتوز أمير المؤمنين في أبو سجدان وشانا ابن ملجمز علي في أبو مبارك سرك زربت يا الله دجا كنت ندنا حسن حسين زينب ينبو تمام الشيعان عالم يتيم شهيد يا الله أمير المؤمنين في أبو مسجد نوخون نقريمس إمام حسن حسين في أبو علي في أبو خدمة لتهون بوی حالات پتو منا امام حسن حسین از گریه و زاری باز چه مدز فریاد باز لعاشقان علی امیر المؤمنین فی عباس حسن حسین شمتا منا علي في عباس كريمي ونس كانت تسلات سينتز كيريا وزاري مبوس شمامتو
امیر المؤمنین فیاپوس حسن حسین لخطاب سوس ارزباس لنگی میگی اد کن علی فیاپ غری نگیانو کیر یا الله حسن حسین فیاپوس کلی بما امیر المؤمنین فیاپ نگیانو کیوس یا الله اما نغيان السيود ام المسايب زينب كبرى في ابو زيود زينب في ابو لبوي حالات بتو من برداشت يا ميوس نغيان تون امير المؤمنين في ابو كسل مولد علي فياپوس حسن حسين للي ميجي اتكون ينتزنا علي فيابو مسلايك كير يقوى قايد دي منزل بو زينب كبرى يميغلم باوی سر مبارک پخون یانو گریم زینب تومنا زینب فیابو کری باوی خدمت لیوسن فریاد باز گیریه بازاری باز زینب فیابوس اما عرض جازو وقتی که حسن حسین ازگیر یابانا امیر المؤمنین فیاپوس تسلات ينتزجر يا مبوشيزيس اما يا الله ام المسايب زينب كبرى في ابو زجر امير المؤمنين استسلت بدل زينب في ابو وتومنا امير المؤمنين لبرداش ما يوم كوري في ابو زنجر يا وزارب شمت يا امير المؤمنين يري مبارك زنك زربت فوقنا يري ميقود حسن حسين زينب سكيون اما يا مولاي يا كربلاء لا يدفن سبنا ميقود زينب كبرى يا حالات بويرا لطول جين مبيا مولاي يري ميقود حسين روز عاشور لچي حالات زويو حسين في ابو كربلاء يسر زميني كزم فنايا سر مبارك برگوش دانا جدا باياس يري ميقود زينبي کا تمام مصیبت کنز هجوم کیوس يري ميقود زينبي فيابي مبارك اسكلون سن كربلاء مصیبت کا کربزو يا علي السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين السلام عليك يا